السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لتحلية، هاد التحلية بدون نشا، وصفة رائعة وتجي خفيفة تجي كريمية. عملتها بهاد لي بسكوي اللي هو طبعا اختياري، لكن هو زاد ذوق رائع للتحلية، يجي بنين بزاف. هاد البسكوي محبوب من الكبار والصغار. نحتاج في هاد الوصفة نصف لتر من الحليب تعطينا 6 كؤوس، مع 3 ملاعق من الفرينة غير مملوءة و3 ملاعق من السكر، ما يكونوش معمرين بزاف، يكونوا عادي. علبة من الياغورت، انا عملت ياغورت بذوق الفاني، لكن ممكن تعملوا ياغورت طبيعي او تعملوا 100 غرام من الكريمه الطازجه. زدت كذلك ملعقه صغيره من لافاني وحطيتهم على النار. بعد ما حطيت على النار نقعدوا هكذا نحركوا عادي على نار تكون متوسطه حتى لتعقد. لما نشوفها هيدا غلات الغليه الاولى، هيدا يتعمل هاد الفقاعات مباشره نطفي النار، وزدت فيها حوالي 40 غرام من الشوكولا وخلطتها. هيدا نعمل شوكولا سوداء، ممكن اذا ما كاش عندكم شوكولا من الاول عملوا ملعقه ونصف من الكاكاو. كان عندي متوفر هاد لي غاتو، عملته هيدا كطبقه اولى وزدت الكريمه ونحطهم في الثلاجه يبردوا كطبقه اخيره واللي هي اختياريه. عملت 50 غرام من الشوكولا، ملعقتين من الحليب وشويه زبده، وحطيتهم على حمام مائي ذوبتهم. كذلك عملت نصف كاس من الشونتيي مع نصف كاس من الحليب وخفقتهم، ما خفقتهمش حتى تماسكت بزاف هاد الشونتيي، غير شويه بدات تعقد حبست. ونخلط الشوكولا مع الشونتيي كما راكم تشوفوا ما ريهاش متماسكه بزاف. نخلطها ونخليها مغبغي ونضيفها كطبقه اخيره. الشوكولا لما نخلطها مع الشونتي نخليها هكذا مغبغي ونضيفها كطبقه اخيره. هذا المقطع للاسف تحدف لي، حسيت راسي راني نصور لكن بالي ما كنتش كامل نصور. ضفتها وزينت بالفيرميسال في الجوانب وزينت بهذوك لي بسكوي، قسمت الحبه على زوج وحطيتهم هيك انصاف. تجي روعه هذه التحليه، تجي بنينه بزاف، خصوصا لما تطلعوا قطعه من الكارطو مع الكريمه مع الشونتي من الفوق، بنه لا تقاوم. نتمنى تجربوها. هذه كانت وصفه اليوم. اذا عجبكم الفيديو عملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس اللي بجانب الاشتراك ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.